وليت معاه احسن من راجل اللي معاه. كنخرج انا وياه، ولكن ديك الساعات انا ما كنتش تنمشي معاه نبات مع داك صاحبي اللي نقدر نقول لك صاحبي. حصلني معاه، اش دار داك راجلي؟ حصلني معاه، جا الوقيته تاع الخدمه، لقاني واقفة انا وياه ومشينا، كنمشينا نتغداو. واش دار داك راجل؟ مشى عيط على بابا وقالها ليه. بلاتي عافاك، سمحي لي، انت واخا كدوي راه ما يمكنش لي ما نعقبش. دابا انت باقا مجوجه بالمسخ وخارجه كتمشي في الزنقة انت والصاحب بكل حريه. Oui. منين جبتي هاد الساره، هاد قلة الخوف، منين جبتيها؟ ما عرفتش، راه دابا تقدر تقول علي اي حاجه، انا نتقبلها، حيت vraiment نستاهل التصرفيق، نستاهل التعلاق. شي واحد. خارجه معاه هكا كتمشي انت وياه هكا؟ Oui، ensemble. المهم هذاك ما كانش عنده اصلا شخصيه، هذاك الراجل الاولاني كان عليه يوقف. خلي ضربوك. انا خلي ضربويا، حيت كنت بلاصتو كنت نفس الشيء، خلي ضربو. لا، مشى عيط على بابا، قال لي اجي تشوفها. جا بابا العشيه، كنت انا خارجه من الخدمه، ولقاني مع داك الانسان، داك الدري. غدر فيا بابا. داك الدري شحال كان عندهم العام الصاحب؟ هو كان كبر مني ب 4. هادشي كلشي نتوما كتلعبوا في العشرين، donc انت 19 هو 23، ايوا. Non، انا نقول لك لا، انا ديك الساعة راه دازت عام ونص انا. يعني انا قولي عندي 21 ans هكا، قولي presque 22. قربتي تطلقي، ايوا قال لك تراجع ابي دار للمركز الثاني. المهم يا لالا، صافي، هذا كان من شاف هذاك الشيء، وصلت القضيه، صافي تفرجت، هذا وصلنا طلاق، درنا طلاق اتفاقي. ولكن اش قال لك باك ملي وقف عليك مع الصاحب؟ اش قال لك باك؟ خاصم عليا، قلت له راه خدام معايا ونكرت، bien sûr نكرت. قلت له خدام معايا واجي واجي، قلت له اصلا هذاك راه ما بغاش يطلقني، وانا وبقيت عليه، وبابا واخا ما طاقش بيا، عرفني بلي راني راه مفروشه من الاخر. دازت ما كملناش الشهر، مشينا درنا طلاق اتفاقي، اول جلسه تطلقي فيها جبينه. Bien sûr، حيت يلا قصد. بقيت انا وداك السيد. تقدري تقربي شوية اكثر؟ تقدري تقربي الميكرو لفمك حبيبه؟ دابا مزيان؟ مخير بزاف هكا. ايوا، فاريتيها انت ولا مضلك المعفون؟ وبقيت مع الاخر. بقيتي مع الشمكار، حيدتي التراجع المعفون. سمعيني مايا، انا داك الراجل الاولاني تخيلي ما كنتش تنعس معاه. كنتي باقا بنت ولا كنتي ما بقيتيش بنت؟ Non، ما بقيتش بنت، ولكن فاش انا ما حملتوش راه bien sûr راه جمعتي رجليك. وكان صابر عليه، حيت هو كان منه ما عندوش الشخصيه، كان تيخاف من عائلته، تيخاف من الطلاق، تيخاف، فهمتي، مش فاهمه. مقالك مقالك. الله يعطيك الصحه. المهم. عرفتي، الله يعطيك الصحه، عندك زوينه، الله يعطيك الصحه، زوينه. ايوا كملي. بقيتي مع الشمكار، بقيتي مع الكيدار، ولا دار فيها كيدار، بقيتي مع الكيدار، ايوا. بقيت مع الكيدار، صافي لالا، انا ما كنشرب لا فانيد لا والو، بقيت معاه، حملت. Bien sûr. حملت. عرفتي كتحملوه بواحد السهولة ما يمكنش. تيقول لي مايا لا، غادي نديرو شي حاجه، نمشيو لتركيا انا وليد، نهربو، غادي نديرو شي احلام. المهم. غوتي غوتي، كنسمعك بعيده. غتمشيو تعيشوا في تركيا زعما وتولدي تماك؟ Non، ما عرفتش شنو كانت بالخطط اللي كان تيدير في راسو، mais يعقوب انا غير كنت ما تنقول واخا واخا، فهمتي. انا فاش طحت ديك la situation قلت راه صافي. هو في الاول زعما ديك ماشي زعما، فاش قلت لي راني enceinte قال لي لا ما تجيش، لا، دار راسو ديك البكيه وزعما فهمتي. دار راسو فرحان. زعما ما كملاش، انا عندي 2 mois، ولات عندي 2 mois مايا. واحد النهار هو يقول لي لا ما نقدروش، هادشي صعيب وحنا باقي صغار، خاصنا نطيحو. انت ربيتي الكبده على داك شنو هو l'embryon بالعربيه؟ ماشي الجنين، شنو هو l'embryon؟ L'embryon بالعربية نسيت. على داك النطفه، انت ربيتي الكبده على النطفة اللي فيك. وليت نحلم بصح، وليت نحلم يكون عندي bébé، وامتى غنولدو، امتى تمشي عند gynéco. اقسم بالله تمشي عند gynéco وتتبع وتنسمع دقات القلب، يعني فهمتي، نسيت انا عائلتي، نسيت كلشي. تيقول لي داك الشخص غادي كيقول لي نمشيو شي بلاصه، فهمتي، الا ما بغاوش عائلتك دابا تا تولدي، زعما ويكبر الولد مثلا يدير 2 ans عاد رجعوا عندهم، ضروري ما غيستقبل ليك. سؤال يعني بلاتي عافاك، سمحي لي، الواحد يهضر ولكن ناقش معاك. منين انت قلتي لي حامله، normalement اش كيدار؟ المجرم كيهز مو باه وكيجيو يخطبوك، كتزوجي في سيمانتك. هادشي اللي كيديروا ملي كتحمل الدريه. علاش ما دارش هادي؟ قال لك هو نهربوا حنايا. Mais علاش؟ Je sais pas، انا جي ديالو التقيب اللي بصح هذاك السيد عنده كيشون حمق ومريض في دماغه. المهم داز 2 mois ويقول لي بلي انا جاني. Pardon pardon، وليت وركت على لعيبة التليفون، سمحي لي. اش قلتي؟ المهم داز الوقت، هو يقول لك في الصراحه، كنسمع، كنتي كتسمعيني؟ OK، دابا مزيان. هو داز الوقت، هو يقول لك في الصراحة هادشي ما خدامش. بالليل خصنا نطيحوه. كيفاش غادي نطيحوه وانا عندي شهرين؟ كيفاش غنطيحوه؟ فاش مشيت عند gynéco قالت لي راه كي داخله في الشهر الثالث، عندك شي 2 mois شي حاجه، شي سيمين، ما عرفتش شحال. المهم انا فايته شهرين، بقيت يبحث، قال لك غياخد ليا شي دواء. راه البنات راه تسمع البنات طالعين معاك وتيقولوا لك على هاد الدواء اللي تحت. معروف معروف، كياخذ. الله يعطيك هذاك. المهم. ايوا الزغبيه. بقيت انايا بعدا، انا وبعدا في واحد السيمانة كنت مشوكيه، حيت déjà كنت عند والدتي في الدار، كنت عند ماما وماما فراسهم والو. صافي وليت نفكر شنو غادي ندير. صافي حياتي وقفات. كيفاش هذا الباحث يقول لي انا بغيت، واليوم تقول لي حيديه؟ صافي امايا. تقبلت هذاك، قلت لي صافي ناخذ الدواء. هو اللي تكلف، مشى جابو، مشى كرا واحد l'appartement، مشينا ليها. وداك اللي باع لي داك الدواء ولا ديك اللي باعت لي داك الدواء عطاتو التعليمات اشنو اشنو اشنو، حتى تحت لسانك ديري لتحت شحال هذا. المهم تكاي، الا قلت لك مايا، داك الدواء درتو مثلا مع 10 تاع الصباح، الوجع بقى فيا حتى 8 الليل، تنتقطع حتى نحس بالموت. راه déjà البنات تسمعوا طلعوا معاك بحال واحد البنية البارح عندها 19 ولا عقلتي، قالت لك داكشي اللي وقع لها. اقسم بالله الا شفت الموت بعينيا شفتها، وتنقول وليت تنشهد، يعني واحد الالم فظيع بزاف بزاف بزاف. وداكشي ما بغاش يطيح. هو تيتصل بهذاك ولا هذيك اللي باعت لي داك الدواء، قال لي تعود تجيب لها الماء تاع البربوش ودير ليها ودير ليها وتعود تنقز. حيت شهرين وسيمانه صعيب راك. وبعدا سولو قالوا لي شحال عندها، قال لي راه داخله في الثالث. قال لي لا ما نقدرش، نقول لي لا لا، قلت لي، قال لي لا لا راه باش حسيت، قال يلاه عندها 2 mois. ايوا كملي. اصلا غير كيفاش صافي مع 8 تاع من 10 الصباح حتى 8، عاد كي تنقولوا طاح داك الجنين، هزيتو بين يديا داك في ما ما كاين والو، غير خرج منك غير كبيده ديال الدم ولا شي. ماشي كبيده، اقسم بالله ما كبيده. ايوا الا خرجت شي حاجة اخرى راه اكثر من 3 شهور. اكثر من 3 شهور. ايوا حبيبه. ورجيلات. حبيبه الا شفتيه مفرز حبيبه راه قداش قد هكا. كبر. حبيبه donc هي هذيك 3 4 mois. اكثر. دخلتي قربتي تسالي، قربتي تدخلي في الرابع. ممكن، حتى انا ما عقلتش بالضبط حيت كان مفرز لي ديال رجيلات. الا بان لك مفرز حبيبه اكثر من 3 شهور قفلتي الثالث الا بان لك مفرز. صافي انايا دخلت في واحد الهستيريا تنبكي وهذا، والدمايات هابطين معايا، وكنا في ديك l'appartement فهمتي. واش درتي بداك الشيء؟ j'espère que اش درتي بداك الشيء؟ انا ما درت به والو، مشى هو هزو. وفين داه؟ هزو قال هو انه بيمشي بيدفنو ولا بيدير الله اعلم. من موراها مايا اش وقع ليا؟ صافي جيت للدار، داك اللي ولا ديك اللي خدا عنده الدواء قال لي غادي تاخذ واحد l'antibiotique 3 jours تبعو كل نهار حبه، ما عقلتش. المهم باش يعاود يطيح داكشي. وقع لي بحال شي مرة والده 40 يوم تاع النفاس بحال هكاك، 40 يوم اكثر وانا دايز الدم. وما نعاودش لك على صحتي كي ولات، ما نعاودش. ما يمكنش تكون 3 شهور، ما يمكنش تكون 3 شهور، ما يمكنش تكون 3 شهور. تكون اكثر. عافاكم سمحي لي اختي الزوينة، الله يعطيكم السر، بدوا تطلقوا les lives. صافي قلت لك صافي انا فاش رجعت لدارنا le lendemain، صافي بت مع داك النهار الغد رجعت لدارنا عادي 3 ايام. اش درت انايا؟ سمعت في خدمتي، بغيت نهجر المدينة. déprimée تي la dépression دابا بزاف، البكا ما قدرتش تنتخيل. راه صعيب، راه bébé بروحو تنتخيل داك ال bébé لحد الان. شي مرات تنفكر تنبقى نبكي تنقول علاش شحال حاجة درناها وحنا ما عقلنا ما كانش معاهم والله. هادشي كله على الكوا. تخيلي كون غير دار préservatif premièrement، كون غير كنتي واخده فاني دوك هو داير préservatif، عمركم ما كان غيوقع لك هادشي. كمل لك صافي. لقيت خدمة في مدينة اخرى. ايوا عندك تسهاي وتقولي سميتك، ردي البال عافاك حيت كاين شي بنات كيسهاو وكيقولوا سميتك. عرفت راه تنحاول. انا معاك كنفكر حتى انا. OK مشيت لمدينة اخرى، وكاين فيها نفس ال domaine اللي انا déjà كنت خدامه فيه في مدينتي. دغيا لقيت الخدمة، مشيت وقال لي صافي. انا فاش قلت لي راه ما نقدرش انني راه كنت خصني ضروري خصني نبعد من دارنا، خصني كنت واحد ما عرف علاش بغيت نمشي نجلس مع راسي شوية، ما نقدرش نبقى في دارنا غنحماق. مشيت لمدينة اخرى، بديت من الاول، كريت بيت، ما عنديش حتى الفراش. ماما تخاصمت معايا حيتاش هي جات بيلا وضحى بغيت نمشي فهمتيني. خرجتي وخرجوا رجلك الشواري ما بقاوش قادرين يتحكموا فيك. اي ما قدراتش، ما قدروا يقولوا لي حتى شي حاجة. مشيت بديت من à zéro، فرجت الاول غير مانطا، من مورا هذا شي 3 jours ماما حنات فيهم، صيفطت لي الفراش وصيفطت لي المانطات وهذا. المهم كانوا عندي شوية الفلوس ماشي بزاف، ولكن بقيت عندي بين ما دوزت داك الشهر حيت دغيا لقيت خدمة، دوزت داك الشهر لا ما تخلصتي قسم الله وصافي. voilà صافي هو قال لي انه غادي يجي عندي، هي سيري غادي نجي عندك انايا. وحنا كنا معولين normalement انا نمشي هو غادي يخلط عليا ونجيو عاوتاني نبداو في ديك المدينة حياة اخرى، بداية اخرى. عرفت مايا، عرفت ما يمكنش تكوني كتهضري. مازال غتصدمي اكثر. مازال قلت لك صافي هي هذيك صافي ما كمل حتى شهر تتدوروا ليا البنات اللي déjà كانوا خدامين معايا، فلانه واش باقي مع فلان؟ حنا باقي ensemble، راه فيه les chaussons في عنقو، راه ترجع البلية كاملة تيجي سكران. اش فيه في عنقو؟ les suçons؟ شنو داك تيقولوا العضان؟ les suçons العضان. voilà راه فيه. واش كان معاك؟ non ما كانش معايا. تيقولوا لي وتتقول لي البنات راه كل مرة تيجي زعما هاد الشيء هاكا مقرقب من الاخر، راه ما عاقلش على راسو. انا تواجهت وقلت ليه، وانا فاش نعيط علاش ولا تيجي لي توصل 11 الليل تيقول لي اخي النعاس، هو ما عمرو نعس مع 11 الليل. هو 11 الليل مشى. باش انا اكتشفت من الاخر نختصر عليك، اكتشفت انه رجع مع واحد حاجة، واحد القحبه كان معاه قبل، دوز وياه الحبس ودوز وياه ما عرفتهاش، كل مرة راسها رجلها وشمه، وحتى هو هاك راسة الرجال واشمه. ومن بعد انا براسي راه قربت نكمل ندير ايد. non ماشي هكاك، ماشي داك الوشامه. صافي باينة شميكيره، صافي شميكيره. الاخضر والالوان. صافي متحررة زيد دفتر الوسخ. واخا دودي. انا اكتشفت انه رجع لها. واخا. وانا نقول لك راه الناس اش قالوا لي، واش لا وانا تنقول لي واخا. والمدن بعادين، المدينة اللي مشيتي لها بعيدة بزاف على المدينة اللي كنتو فيها؟ ماشي بزاف بزاف. شحال ولكن تقريبا؟ quand même. D'accord. 3 heures، 3 heures المهم. ايوا بعيده، ايوا. صافي تنكر، تنعاود نصوني ليه مع الحضر مع انا فلانه بجوج مسكرانين، انا فلانه وتعيقوا عندي، هو تيقدر تنعاود ندور، تتحيد لي التليفون من يديه وتقول لي هو معايا دابا وانا فلانه، العربية ديال الشماكريه، انا فلانه. ايوا. كنت واحد la dépression اكثر من هذيك اللي انا اصلا ما بغيتش فيها، ما بغيتش منها. صافي تسدو في عينيا كاع البواب، تنولي تنفكر في الانتحار. ما خليت ما عرفتش غادي، والله انا من ال premier تاع الشهر الجاي تلقيني عندك، نهار واحد في الشهر تلقيني عندك غادي نجي. داكشي اللي وقع، البلاصة اللي ديالي انا فيها مشينا كرينا واحد الدار صغيرة انا مزوجين. مشى لك ال réseau. ماشي جبنا عقد مزور على اساس حنا راكم مزوجين. ما عرفت كي دار هو تيعرف داكشي. Bien sûr حملتي عاوتاني؟ لا لا لا، تخيل مايا. ايوا لاباس. ماشي لحد الان تقولي لي نكون زعما من انا ما عرفتش، تقولي لي الاولاد وليت نترعد منهم. دابا حيت ما نتخيل راسي عاوتاني. ايوا كملي، سكنتو في دار وحده، جيني المؤاس، سكنتو في دار وحده. خدمنا في خدمة وحده، بقيت انا وياه، كان تيبين ليا ماشي واحد la personne ماشي idéale، شي حاجة راه واو. داكشي مدار، داكشي مدار. وتيعاملني مزيان، وماشي زعما شي حاجه، تيعاملني اكثر من مزيان و les cadeaux هذا، يعني زعما تيحاول انه يبين لي بلي راني تبدلت على قبلك، وداك الغلط اللي درت معاك عمرو تعاود. واش سكننا ensemble عام، après قلنا نتزوجوا. فاش بغينا نتزوجوا خصنا نرجعوا للمدينة اللي حنا ساكنين فيها، حيت ديك المدينة لقينا فيها عراقي، ماشي مدينتنا، فهمتي؟ لقينا ماشي من ناحية الناس، حنا مولفين واحد المدينة بحال ديك المدينة. عرفنا عندكم فيها شوية السيبه. ما ولفناهاش. صافي باش نهضر مع مو، déjà مو بلا ما نقول لك حتى هي مطلقه من با، ومو تتخبى في واحد الفولاغ، وهي اصلا ضاسره، ولادها عارفين عنده هو اصلا عقد نفسي، فاش كان صغير كانت تدي مع مو لشي دار وكتمشي تتكوى مع شي واحد، هو عاقل على هادشي، وهادشي عاودوا لي واحد المرة هو سكران، قال لي راه كنعقل امي تدي لي وتدخل نجلس في الصالون وتدخل لي شي واحد من فهمتي. المهم حتى مو هي تطير اكثر مني. المهم صافي جا قال لمو صافي راه نتزوج، فرحوا لي، واو دار عقلو، واو بيجمع راسو. صافي هذيك الخطبة على قوامها وداكشي انا وياه، حيت نتخلص مزيان اي حاجة فيها انا وياه نص بالنص، حتى من الخطبة ديالي كلشي انا وياه نص بالنص. كرينا دار، فرشنا كلنا، حتى واحد ما عاونا ولا بكاس. صافي ما درناش العرس، داكشي في الدار عادي، والناس فرحوا بينا واقا. صافي عشت انا وياه بخير وعلى خير، ما عمرني شفت عليه شي حاجة، وخدمنا ويسرت لنا الامور، ولينا تنشدو مثلا في الشهر 4 مليون. هذيك الخدمة اللي حنا فيها بحال قلت لك ولينا خدامين من راسنا، دايرين télétravail في الدار، وخدمنا مزيان مزيان. صافي تنقول لك السفريات، الرفاهية انا وياه، les cadeaux ديما هو les cadeaux، انايا كل شهر cadeau، ماشي حتى الشهر تكون حتى 5 مرات في الشهر cadeau، ماشي cadeau تاع بصح، يعني ديك 4 مليون يعني يقدر ياخذ les cadeaux غالي. صافي كان كلشي مزيان، دوزنا العام الاول تاع الزواج، فرحنا احتفلنا، كنا غادي نسافروا، كان عندنا واحد ال congé معولين اننا غادي نسافروا في هذاك ال congé. انايا الغد اللي كنا غادي نطلق تليفون وندخل الواتساب، لقيت في les archives اش هو اصلا فين ماري تاع شي وحدين، هذوك الماري بحال قلتي من جابوهم من داك الموقع تاع افري بابا ولا شنو سميتو. انا هاد افري بابا عاد عرفتو، عرفتي يا مايا؟ هذا واحد le site ياك داير بحال marketplace تاع فيسبوك، انت في المدينة اللي كاينه فيها، ولكن هو مختص غير بالدراري الزوامل والقحاب. قولي والله. والله القسم راه دابا يقدروا الناس في les commentaires يقدروا يعرفوا. مختص فيه، تديريه في الانترنت بحال كتقولي كتكتبي فيسبوك وتطلع لك بحال شي موقع اباحي، ولكن انت كتكليكي على ديك l'offre اللي هي دايرة. مثلا شنو هي l'offre اللي كاينه؟ هي انها تكون بدارها، كتجي عندها انت للدار وكدير le prix، دايرة passe 300 درهم، 2 600 درهم، هادشي مكتوب، هادشي مكتوب. انايا صافي لقيت 3 conversations اللي لقيت عنده، وحده كاتبها على راسها مهمة كادو 40 ans، مدام فلانه، دايرة le prix حتى هي، وما جاوباتوش، صيفطات لها غير l'offre اللي هي دايرة، قال لها فين كاينه، ما جاوباتوش. حتى الثانية la même chose، الثالثة قال لها صيفط لي localisation، قالت لي هضر appel، ولقيت بلي راه هضرين appel. وسؤال، انت كان كينعس معاك مزيان؟ بزاف، راه بزاف، راه ما تقدريش تشكي فيه، راه بزاف. قلت لك ما عمرو تبدل عليا، وكان تيطلب بزاف نعسو، فهمتي؟ انا كنت عليا ما نكذبش عليك، انا تنعيق وهو ما تيعياش. ولكن شوفي اكتشفت انه ديك العقلية ديال التنكير تيبغيو الخنزات من الاخر، ماشي فهمت؟ ما كاين اللي تيخون، ولكن يقدر يمشي عند وحده زوينة، شي وحده نقية، فهمتي؟ هو كيمشي عند ديك بحال امو ياك؟ الله يعطيك الصحة، هادشي اللي بنقول لك. الله يعطيك الصحة جده. المهم قلت لك يا مايا هو داكشي اللي تيبغي صافي. وانايا ماشي بشهادة الناس كاملين، انا. بومبا، ما نكذبش عليك. انا بومبا. انا زوينه، ما كنت بحال هاد الناس كاملين، انا عارفه راسي. مزيان. لا من برافو. la taille لا من الوجه، انا عارفه راسي. عارفه راسي. في هي هذيك اكتشفت داك الشيء. اش انا درتي؟ مشيت للصالون، بقيت تنبكي تنبكي تنبكي. هو ضربته الفيقه مع 7، ناض، قلت لي اش هادشي؟ كيفاش تيغوت الكاس اللي بان لي قدامه تيضربو مع الحيط، زعما راه تعصب. لا، كيزرب. حيت انا اكتشفتو. لا ماشي انا، واحد صاحبي قال لي يلاه نطلعوا على القحاب. قلت له واش انت ديال داكشي؟ انت مجوج. قلت له واش انت ديال داكشي؟ انت مزوج، واخا يكون صاحبك بيطلع عليهم انت مزوج. قلت له يلاه l'appel هضر مع شكون؟ قال لي انا، قال لي ديك l'appel بقينا كنسبوا فيها. المهم يتخربق يتخربق، المهم تيخربق عليه، ما عندوش حتى شي مبرر. قالت لي شوف، انا وياك ولد الناس، الله يعاوننا، ما يمكنش نكملوا. انا النهار الاولاني قلت لك الكذوب، الخيانة اللي حصلها على شي واحد، الله يعاون، حبسوا هنايا، واحد عليه واحد عليه بسلام. قال لي عرفتي ديري خرجي تقاوتي. قلت لها هي الاولانيه. لبستي واحد الكسيوه وخارجه، هادشي مع 7 الصباح. لا، قبل مع 6 ماشي 7. خرجت، انا كي خرجت وانا نحس بيه تابعني، ولا نجري جيت نهرب وهو تابعني تابعني تابعني، شدني حدا العساس العمارة، كنا ساكنين في واحد la résidence، شدني من شعري ومهبطني، وانا تنغوت تنقول لهم حاجة هذا، عيطوا للبوليس عيطوا للبوليس، والناس يطلعوا عليه تيصور عليه. المهم شوف، انا داك النهار هو كان عريان، و déjà هو اصلا فيه le وشام في دورو، فهذا كيقالوا بلي راه شي وحده دبر عليها وسلخها سكروبي سلخها بهينه. ومع تيا بومبا غيكونوا صحاب لهم شي بوله دبر عليك وما خلصكش ولا صافي. ولا خونتي ليه شي حاجه. ولكن الناس اللي في العمارة تيعرفونا، فهمتي؟ تندخلوا هكا وتيعرفونا الناس ماشي مشكل. كانت واحد الحياة راه قلت لك واحد زوين. la vie en rose. واعره. صافي، شدني واحد السيدة ساكنة لتحت حدانا، فاش جا بقى هكا فكتني منه وانا مخبيه من موراها. قالت لي سير دخل للدار وخليها عندي غير تبرد واجي هضر معاها. قال لها لا، غنجلس هنا. بقى جالس السيد حدا الدار تما، انا كنت نتسنى فيه غير une fois يتحرك نمشي انا نديكلاري. ديكلاري باش؟ كل ساعة نديكلاري بلي هو ضربني بعدا، حيت كاينين les caméras بلي مجرجرني تما. مش عارفه هذيك وحده. داكشي اللي وقع. كل شوية تطل تلقى حدا الباب، تطل شي ساعة ونص عاد تحرك مشى للدار. قالت لي راه مشى، عطات مسكينه سمطرطه، وانا مشيت نجري الكوميساريه. تسمعيني ولا نقول؟ كنسمعك. مشيت نجري، وصلت عندهم قولي مع 7 لا ربع حلقه، تنبكي، اش دار لي راجلي، حصلت عليه، وفاش حصلت عليه هذاك الشيء وكنت نتفتف على البوليس. عافاك. كانت ديك الساعات كان الصيف، يعني كانوا ماما وداك الشيء كانوا مسافرين، كلشي كان مسافر، ما عنديش فين نمشي. قلت لي لا، غادي تمشيو معايا، قولوا لي هو اللي خرج، انا بغيت ندخل لداري وبغيت هو اللي خرج. بقيت وانا نسقط ذاك البوليسي تما، قلت له والله ما نتحرك لك من هنا تمشي معايا. ويدير لك خاطرك تمشي معاك. عطاو معايا غير واحد 5 تاع les secondes، دقيقة بدات بس شويه. دابا الدار راه ساعة يجي واحد ال groupe ولا داكشي، قالت لي غادي نصيفطو يجيبو عندنا. مشيت للدار ويقول لي ونتلاقى معاه. قلت لي شوف، ما تبانش قدامي، تحيد من قدامي، بغيت ندخل للدار، يعني نحط راسي، انا ما قلتلكش بلا مشيت لل commissariat، قلت لي نحط راسي نعس، حيد من قدامي ما نهضروش دابا. لا خصنا نهضرو. قلت لي حيد من قدامي دابا. قال لي واخا نخليك واحد الساعتين. قلت لي واخا، انا ندخل في الدار. سديت عليا. وتسافر درتو بالناقص. باش نسافر وانا حصلت هادشي، باش نسافر؟ صافي، دخلت للدار سديت عليا، ما كمل حتى ساعة جاوني البوليس وداوه. هو مع déjà دوز expérience تيخاف من البوليس. في شي عنده. سمعوا، قالوا لي واش هاد السيده؟ قال لهم لا، راه قالت لنا راه حصلت عليك هادي. قال لهم لا. المهم تينكر. فجا هو من الكوميساريه، جا حدا الباب، حدا الشرجم عند حدا الدار، هو يجي لي شوها يا القحبه، يا اللي كنتي تتحواي معايا كنتي مزوجه. ما عقلتش عليك، جبد القديم والجديد. من الاخر كلشي جبدو، يا هادي الفاعلة يا التركة يا اللي ما خليتي كلشي الناس تي باش تصيفطني الحبس، انا اللي غنصيفطك للحبس ماشي انتيا يا الفاعلة يا التركه. المهم ما خلا فيه غير النساء. ويلي ويلي ويلي. اش درت انايا؟ عيطت لواحد la personne من la famille ديالو، ما نذكر شكون، قلت لها راه اش واقع، كاين مشكل، واش واقع واش واقع. قالت لي ديك la personne انا غنهضر معاه. قال لها انا بغيت ندخل لداري، غادي نسد فمي، قول لها تخليني ندخل لداري وما عادش نقيسها، ندخل لداري. عيطوا عليا، عافاك خليها غير يدخل للدار، ما يقيسك ما يحاجيك ما يدير لك والو. انا دخلت حليت الباب وخليت دخلت لبيتي وسديت عليا. بقى هكاك من الصباح حتى العشية وانا خايفه، خصني ياخذ يدير لي شي حاجه، يقتلني يضربني، فهمتي؟ جا عندي نهضروا، نقول ليه لا ما نهضروش، سير في حالك. عاوتاني ساعة تيجي نهضروا، ما نهضروش، سير في حالك. حتى الغد اللي هو يجي قال لي شوفي، انا راه والله ما درت، والله ما مشيت لعند حتى وحده، والله ما هذا راه صاحبي، وتاكد على ديك الهضرة ديال الكذبة اللي قال في الاول، راه صاحبي راه يبنى، ولا بغيتي صاحبي نمشي نعيط عليه ويجي ويأكد لك. حيت اصلا ديك الكذبة ما تدخلش للعقل، فهمتي؟ ما ديك الهضرة ديال كي دايرة الزين، قلت لها لاباس بخير، قلت لها راه بغيت نعاود نجي عندك، قلت لها جي مرحبا حتى لدارك، وديك الهضرة ديال الحيوان، وانا بغيت نشوفها كي دايرة، عجبني باش تدخلني بها. قلت لها شوفي الزين توحشتك، صافي لها الصور انا نجي عندك. هادي قولي غير هادشي اللي قلتي توحشتك، بحال اللي توحشت الطبه والنونو الكا بالنقطة الوسط. هي الاولى حبي، قالت لي هي الاولى، ولات لي واحد الصورة مكوزه والحما كله سيلوليت. كيعجبهم. شوفي باش تعرفي الناس حبك زعما حكا كتبان لهم السيلوليت، راه ما كانت كاين بزاف ما كتبقاش تبان، كتبانش لهم. بعدا لا في لا لا نجي بكري، قلت لها صافي، قلت لها تبارك الله عليك وعزيز، نعيط عليها. قلت لها اجي، البارح اش قلتي لي؟ قلت لي ما قال لي قلت له متاكد من هضرتك؟ قلت لها اخر هضره عندك؟ قال لي وانا نقول لها. يلا. قلت لي صيفط لها الصور بغيت عرفك، ويقول لي، قلت لي une fois صيفط لها الصور تقول لي واش لا هو الوشام، قال لي لا صيفط لها شي صوره ديال فيها الوشام. قلت له واش تنزل عليا ولا قلت لي صيفط لها، رجعت لي صيفط لها، ما صيفط، انا حرمتك من شي حاجه؟ لا، ولكن دابا انا تخربيق تخربيق من الاخر تخربيق. وانا نقول له شوف ولد الناس، هنا نحبسو، انا ما عندي ما نزيد معاك، هنا خصنا نحبسو. بقى بحال هكاك تيطلب ويرغب تيطلب ويرغب. اش دار؟ اتفقنا في العشيه، مشى هز واحد la valise صغيرة وجمع فيها حوايجو على اساس يمشي في حاله عند امو ويخليني انا باش نديرو شي وقيت ونمشيو نطلقوا. داكشي نيت صافي. وكل شوية تيجي تيعندني عافاك سمحي لي، واخا حنا غنطلقوا سمحي لي، واجي واجي، كنقول ليه سير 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 سير. وصلت العشيه، جر ديك la valise حتى الباب، يلاه بيخرج، نرجع عندي بغيت نسولك سؤال واحد، واش باقي كتبغيني؟ وانا جاوبت قلت ليه لا، ويقول لي ياك بنت القحبه انت اصلا من الاول. عاودك من الاول عاوتاني. بلاتي، سد داك الباب ودخل تيعاير فيا، انت اصلا كنتي كديري معايا وانت مزوجه، وانت اصلا وباينه بان لك شي victime، يا كنتي كتبغيني، قلت لها صافي سمحي لي، وتبدل عاوتاني. حمق حمق حمق. سمحي لي، حمق حمق، اكتشفت بلي راه حمق. سمحي لي، الغد ليه صافي خرجني ديك الساعات في الليل، بقينا تندورو في الليل مع 4 الصباح، تندورو بحال هكا باش يضربني زعما البرد، معاه راه يومين ويسد عليا يضربني البرد باش ناكل شي حاجه. المهم انا درت راسي فوق كبير، راني سمحت ليه صافي. هي ديك مايا دازت واحد 3 ايام تنتاقلمو، تيحزر فيا وهكا وهكا، سمحي لي اخر غلطه واول غلطه وديك الهضره. المهم مشينا، دازت 3 jours وسافرنا، دوزنا ال vacances ديالنا، بقيت شوي بشوي شوي بشوي حتى صافي رجعت معاه كي كنت صافي، بحال ماشي نسيت، تنتناسى، كل مرة تنتفكر داكشي ضروري ما هذا. المهم دازت، عشنا عاوتاني واحد العام اخر تاع الزواج، بقينا كملنا وخدمنا، فهمتي؟ اسمعيني مايا سمعيني، كملنا نفس الحاجه، les cadeaux ودير لي الخاطر قدام الناس وفي الدار، فهمتي؟ راه قلت لك راه بزاف هذاك السيد يتخصنا غير صغيوره ما تينعش حتى تنصالحو، يعني كان فهمتي كان ما كانش زعما كنتوقع شي نهار زعما نتصدم فيه ولا شي حاجة من غير. هاد المرة درت ما واجهتوش، حيت تكون واجهتو غيدير لي نفس القضية اللي كانت وقعت. الغد لي الصباح خبيت داكشي، صيفطو عندي التليفون سكرينات وداكشي. الغد لي الصباح ما نعستش اصلا، وصلت 7 تاع الصباح نوض خدمت بحال ما كاين والو. هو بعدا فاش تيفيق تيبوس لي يدي وتيبوس لي راسي، صباح الخير مرتي، قلت لك واحد العيشة راه ما يمكنش، راه بحال شي اميره. صباح الخير صباح الخير. خدمنا، سالينا الخدمه، قولي مع 2 بحال هكاك 3 ما عقلتش. هو تيدير la salle، une fois مشى la salle. سميتو هذاك ال couple ديال mini vlog، صباح الخير مرتي، صباح الخير راجلي، يا mini vlog. بنتي بحال هكاك بنتي. كيقول لك بنتي. بنتي. انا بدا يقول لي شي واحد بنتي، ما بقاش يحط عليا صبعو الى الممات. يقول لي بنتي، mon mari يقول لي بنتي، صاحبي يقول لي بنتي، نهرب ندير به شكايه. كيقول لك بنتي. اشنو درت هاد المره؟ قلت لك صافي درت بحال ما كاين والو، سكت. une fois بخرج ولا نزي واحد ال sac صغيور، درت فيه les bijoux ديالي، شي حاجة اللي هذا، هزيت العقد ديالي، العقد، وزيت قلت لي قولي بيجامه وصنداله وكسوه اللي كنت لابسه، اللي لبستها على لحمي، ومشيت خرجت. ما قلتلكش على العقروشه بعدا، الشرفة تاع مولي فيها المراق. انا عطيها نمشي، هي كتقارن راسها بيا، ما عرفتش كانت تبغي تسلف من عندي الحوايج، فهمتي؟ هادشي à part تبغي تسلف من عندي الحوايج اللي شافت عندي، غير مثلا كسوه كتقول لي عطاها ليا، وهي تلبس XL وانا تلبس medium. تخيلي اي حاجة شافتها عندي. وانا قطعت معاها داكشي، قطعت معاها، قلت لها انا راه ما تنبغيش نعطي حوايج، بعدا من الاخر. وتقلقات، ومن نهار تقلقات وليت انا خايبه. العدوزه باغا تاخذ حوايج دري عندها 20 عام. شفتها عندي تتبغيها. حتى مو كاينه في سميتها افري بابا، حتى مو كاينه في افري بابا. ممكن. قلت لك صافي انا قطعت معاها داكشي، وليت ديك مرت الولد الخايبه. اش وليت انا؟ تندير الصواب، قالت لي السلام تنقول وعليكم السلام، وما تنعرضش عليها، وحتى هي ما تتعرضش عليا. هي ما فيهاش صواب ولا اكثر منها، ما تنعرضش عليها ما تتعرضش عليا. صافي غير الا كانت شي مناسبة في شي famille كنت نتلاقاو، اما باش تجي عندي نمشي عندها لا. ودابا شوفي انا ما عندي غرض فمو، دابا اش درتي؟ ومو بعدا خصني نقول لك، بعدا جيتي وقع لي واحد ال problème معاها في العيد، تتجاوبت انا وياها قدامه غير هذاك العيد فاش ما كانش ما عيدناش العيد الكبير، وقع لي مشكل انا وياها. انا بغيت نمشي نفطر معاها وبغيت نمشي نفطر مع ماما حتى هي. قالت لي الا جلستي معايا تتغدى معايا وما تمشي عند امك حتى الليل. قلت لها ماشي انت اللي غتحكمي فيا، قلت لها انت عارفه في الاعياد انا تنمشي عند ماما تنفطر معاك انت الاولى وتندوز عند ماما، ماشي حتى لهاد العيد عاد تقولي لي. بقينا قالت لك لا مفروض عليكم تجيو عندي انا الاولى. قلت لها كيما مفروض عليك طبعا مفروض عليها. المهم مني منك وولدها ما هضرتش، خلانا بيناتنا العيالات بيناتهم تتجاوبوا. المهم داك النهار خرجنا من عندها، داك الفطور حطاتو بزاف، فطرنا خرجنا صافي، ما بقيتش نهضر معاها حتى فاش كتخرج وهي صوت ليا، ولا الهضرة بيناتنا السلام وعليكم السلام بخير بخير صافي ما كنفوتش. ولكن دابا اش بغيتي تقولي عليها؟ واش كاين شي dossier؟ بغيت نقول عليها انها انا جيت لدارنا 3 ايام تاع العيد، جيت جلست مع ماما في دارها، مشات هي عيطت عليه، قالت لي منين مرتك ما كايناش اجي تغدى معايا. اش قالت لي؟ قالت لي عرفتي الناس كاينين في اوروبا، قالت لي ندبر لك في contrat اسبانيا ولا الطاليان، راه واحد صاحبتي راه مشات ودابا بات تدي ولدها وراه خدمت تما وهذا. واش حنا تنصوروا اقل حاجة في الشهر تنصوروها 2 مليون وخدامين ومزيان وما محتاجين حتى شي حاجه، وانت تتفكري لي دخلت لي صحه. عندها شوفي يديروا اللي بغاو، دخل ليه اللي بغاو، اصلا ما لايقش لك. oui، وهذاك الشيء اللي وقع. انا ما فراسي ولا حتى جيت من دارنا، فراسك اش قالت لي الوالده، راه اش قالت لي واش قالت لي، وانت واش تقول فاش لي راه bonne idée مزيانه. هادشي قبل ما تحصلي تيليجرام؟ آه، قبل ما نحصل التليجرام، سمحي لي. المهم دابا اش درتي دابا فينك؟ والمهم اشنو كانوا بيديروا هما؟ كانوا بيهزوا لي les bijoux ديالي والفلوس اللي كنا جامعين، الفلوس. وكان ملي مرتك ما بغاش هادي تمشي حتى توصل تما وعيط عليها وقول لها سمحي لي، وهي راه تسمح لك. هذه هي الخطة اللي كنديروا هما، وهي ال plan اللي كندير هي اننا نتفرقوا من الاخر، نتفرقوا بحال هي بحال ديت لها ولدها. وانت اصلا كتفرقي منه حيت هو كيعجبو البيض ومطيشه، اصلا هو bi. اه، حتى انا تحصلت البيض ومطيشه، عاد دابا ولا الفرق. ما في الاول كنت شاده معاها. صافي، الله يعوض السلامه. ما تقولش ليا تمشي لبرا وتخليني، نمشيو بجوج ولا نجلسو بجوج. صافي، ولات هي تهضر معاها بالتخبيه. المهم بزاف د الحوايج. دابا اش درتي اليوم؟ صافي، فاش مشيت اش درت؟ مشيت جلست في واحد l'hôtel ما باش نفكر، ما عرفتش ندير، كنت ساعات مصدومه. طفات التليفون، ما هضرت مع حتى شي حد، ما هذا خليته بيحماق. اش درت؟ عيطت على اختي. اش قلت لها؟ قلت لها راه السبب، ما قلتلاش راه لقيتو تيجي يكون ما يكون راجل، ما ديك الهضرة ما تتقالش نتاع تفيتك وديك الهضره، يعني شوفي تيعطيك شي manipuler. صافي، واش قررتي دابا ديري؟ اش قررتي ديري؟ مشيت عند محاميه، عاودت لها من A à Z، قلت لها شنو شنو شنو، دفعت انا الطلاق. على سلامتك. دفعت الطلاق، صافي. دابا انا قولي 12 يوم باش انا خارجه من الدار، دفعت الطلاق. تخيلي بلي صاحبتي كان زعما حذرني ولا هذا. تقودي، هو غادي لبرا. ما تنصي، ما دار والو. هو بعدا كان في الاول خايف انني نفرشو. منين عرف انني ما درت حتى شي حد، كنت نهار مشيت دفعت الطلاق، قلت لها، قلت راني دفعت الطلاق وراني قلت لوالدي بلي راه حنا ما فاهمينش، وانت هادشي اللي خصك تقول احتراما للعشرة اللي دوزنا، ما تقول حتى شي حد السبب علاش حنا غنتفارقوا. صافي، داكشي اللي كاين، اللي تيسولو تيقول لي لا راه داكشي التراكمات وراه هادي وراه هادي وراه هادي، ما هو ما قدرش يقول السبب، تيقول ما نقدروش نصبروا، بحال حتى هو مقتنع انه خاصكم تفكوها بهذه الطريقة وصافي. اه صافي. اش درت انا؟ اش وليت كنصيفط الخبر بلي راه مو انا خرجت من الدار وهزيت، قلت لك بيجامه، ما هزيتش حوايجي. قالت لي مو من عرفت بلي انا خرجت من الدار، قالها لها، قال لها راه خاصني ومشات لبرا. قالت لها بدل القفل تاع الدار، لا جيتي هزيتي. ما عندهاش الحق، ما عندوش الحق قانونيا. ولا ترمي لك شي حاجة في الدار ويجيو لك البوليس وترجعك للحبس. الهضرة. انا يوسف، انا شوق عليا، انا مشيت الغد ليه، مشيت دازت 4 ايام ولا مع 5 ايام، عاد انا مشيت باش نجي، ما لقيت ما نلبس، مشيت باش نجيب حوايجي، لقيت الدار مبدله القفل. عيطت عليا ماما: فينك؟ هاني جايجه. اش درت انايا؟ قلت ليه فلان، قال لي نعم. كان جالس هو وماما في الصالون. قلت ليه فلان اجي، قال لي نعم. قلت ليه غادي تجلس حدايا حتى نجمع حوايجي. قال لي علاش؟ وانا نقول ليه ملي بدلت لي قفل تاع الدار، قلت ليه يعني راك خايف من شي حاجه، حتى انا فراسي مو داكشي. وصلتني خبر بلي اللي قالت لي زيد بدلت، وانا ويقول لي واخا. زيد حوايجي، ما زدت حتى شي حاجة من غير حوايجي. وانا اش قلت ليه؟ قلت له الله يرحم لك الوالدين، هادشي اللي في هاد الدار، مع انا ما نقدرش نبقى جالسة مع دارنا حيتاش بزاف، ما نقدرش، فهمتي، ما مرتاحاش في دارنا. حاليا تنفكر انني نكري في شي بلاصه. وصلت على حاجة وحده، حيتاش الدار راه قلت لك واخا كنكرينا ولكن مفرشه، فهمتي، مفرشه على ذوقي، راه انت غادي تفهمي اي حاجه. قلت لها عافاك، هادشي اللي كاين في الدار ما تخلي حتى شي حد يتصرف فيه، وانا حشيت لها الهضرة فمو، ما تخلي حتى شي حد يتصرف فيه حتى نشوفوا واش غادي نديرو، حيت انا من بعد راه غادي نحتاج شي حاجه، حيت دابا صافي. دابا هادشي ماشي مهم. شوفي، دابا عطينا الخلاصه، اش درتي اليوم؟ هاد les détails هادو كطولي بزاف، ماشي مهمين. دابا اليوم شنو اش درتي اليوم؟ ما درت والو، خليت داكشي وهذاك. وصلتو الدعوة بانني دايرة طلاق شقاق. هو يقول لي لا، انا بغيت اتفاقي. صاحبي واش بغى يعطيني شي ريال؟ واش بعثني زعما شي حاجه؟ قلت لها انا اللي رافعه الدعوه، راه انا ما طالبه منك والو. صافي، المهم وطراو بزاف تاع المشاكل اللي زعما كي تيقولوا قصة للعبره. راه ما كاينش شي واحد اللي parfait من الاخر، ما كاينش شي واحد. لا لا لا، هي لا اسمح لك، من الاول باديه بكلشي zéro، شنو تلصقيها؟ ما كاينش شي حد اللي parfait. شمكار ضارب الحبس حشيشي، باش كتخربقي؟ حيت عطاك شوية ديال الحب، صباح الخير مرتي، صباح الخير بنتي، تيقتي من الاول. السيد باين عليه zéro، فاسد، خارج مع مرا مجوجه، محملك، جايب لك الدواء، دايرين جريمة بجوج، وكتقولي لي الله يهديك اصاحبتي، الله يهديك. تيقتي بانه انسان مزيان. واحد الوقيته تيقت، ما نكذبش عليك. ايوا سمحي لي، كلشي غلط في غلط من النهار الاول تلاقيتي به، القصة باديه غلط بغلط. ويلي، ما كاين حتى حد parfait. فين عمر دين مو كان اصل خلاتك اصل 0.1%، انت مفيو وهو فيو اكثر منك. ويلي، وتيقتي الفيلم حيت ضربتو 4 مليون في الشهر وكاريين ومأتين. الله يهديك، سير اختي، الله يفاجئ عليك، وشكرا بزاف اللي شاركتي معنا هذه القصة الحقيرة جدا، حقيرة جدا، تبقى درس للبنات اللي كيمشيو ينعسوا بلا، اللي كيعيشوا شي تجارب ما خاصكمش تعيشوهم. سير، الله يسهل عليك اختي. شكرا شكرا شكرا، الله يديرك ولد الخير. امين، merci beaucoup. Bisous حبيبي.